هي الفنانة والمطربة صابرينا فرح. صابرينا جات المطعم من أجل لقاء عمل. Alors صحة سلامة العقل ça va راكي ملاح لاباس؟ مساء الخير مدام. Bonsoir خويا، ça va؟ وراك رايح تهرب؟ هيا خليني منك على بالي. Les affaires من الصباح هو بتليفون، ما يحبش يحبس التليفونات تاعو. يقول لك اللي يحب يفلس يبني ولا يعرس. بنتي عندي طفله واحدة unique، j'ai deux enfants الله يبارك، واحد زوجته ثاني، mais اختي الطفلة اللي درتو لها قلت قليل. C'est normal، تعرفي ديال الناس يهضروا. بارد. بدله لها. لا لا، بدله لها، جيب لها سخون، بدله لها. يا العزيز خويا نخاف. بدله لها normal. Donc OK، c'est OK. خلاص. فهمنا. فهمنا، دوكا نعطيك العربون، لازم نعربون. دوك نعطيه لك غدوه نجيبه لك. نجي لك. علاش نجي لك وين تكوني؟ صح تجي لي البوزريعه. نجي لك بوزريعه، نعيط لك بوزريعه. واحد تشوفي العاس عرسي هذا ماني حكمته. D'accord، très bien، خلاص نعيط لك تما. جيبي لي 5 ملايين والاخرين نخليهم لنا العرس. يا صابرينا 5 ملايين، راني سرقت 10 ملايين، دوك نقسموهم 5 5. عباك قد ما تنقصي. Mon cachet ma chérie. Très bien. ندير لك mon cachet تاع versé tant. وقعد voilà le temps الاخر نعطيه لك قبل ما تبلاسي l'orchestre تاعك. ما تكسرش راسك، هذاك كي نكونوا تما كاع ما يهمش. واش راك داك تبهدل فيا على بالك؟ كيجيب لي مشاكل ليا انايا هكا. ان شاء الله ما يفيقوش بركي. قلت لك جمال راح يدير لي ثاني، راح يدير معاك جمال ويخدم لي ثاني رجال، قال لي نخدم لك شوية رجال. قال لي نخدم للرجال. ان شاء الله تجوز مليحة. شنو؟ انا je compte sur toi، انا je compte sur toi. انا كي نوري لك باش تحضري، انا ما نهضرش برك. زكي كانوا هنا دراهم يا اخي. لا لا لا، زكي دخل العملية خويا، خويا كان دراهم داخل sac ي. ميرسي خويا، يعطيك الصحة ميرسي. هذوك ديال دراهم العملية خويا، انا نقول لك مدام ريحي ما تخلقيش. ما تقوليش ريحي، انا نتسلم. عندي appel. زكي زكي دراهم العملية كانوا لهنا. ما تخافيش اختي، واحد ما تخليش يا خويا، كيف واحد ما تخليش؟ كاين امن دوك ما تبرصم خويا الله يسترك، يعطيك ما تتمنى. خلاص مدام كنت يا زكي قلت العملية تاعي. خلاص يروح كلي ما صرا والو، روح كلي ما صرا والو، غابر. كيف نرجعهم لها؟ كاش ما كان طاحوا. قولها طاحوا. تبهديله هذه. مسكينه حرام عليك، ما تخافيش اختي، اختي ما تخافيش. جابك les gens ما كان جاي لي اوتيل 5 étoiles دير لي هنايا هكا. ما تخافيش اختي، يا ما حرام عليك، على بالك انت ماشي مسموم، انت اسمح لي ماشي بنادم، ماشي بنادم. ما تخافيش، ما تخافيش، ما تخافيش، نغاتني ما تخافيش، ما تخافيش. بلاقل ايه بلاقل. قدك دراهم العمل. انا artiste جيت خويا جيت من العرس. ماشي مشكل. ريحي بلا خلاص هاي madame. C'est bon c'est bon. داو لك دراهم دوك يبانو دراهم. Oui. دوك يبانو دراهم. خويا خويا انا شفتو كاين يحسب دراهم دوكا، انت ما تحشمش، ماشي وليد خالتي. نوض نوض راح. Oui جمال اسمع، واحد سرق دراهم، جبد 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 جبد. واحد قاعد معنا وسرق دراهم المراة، المراة يبكي. كيفاش باقي ما شفتش؟ ما شفناش. ما عنديش في طوموبيل، في طوموبيل. دوك يجي البيطو وين كان مريح. جا قعد معنا هنايا، جا قعد تمتم. السلام عليكم. فاش كانوا دراهم؟ سمحي لي خويا، artiste هذا جيت من العرس خويا. شوف واش راكي تبيعي فيه؟ بس حرام عليك، مرا مريضة. واش لا شامح؟ لا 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 لا، ردي ردي. لا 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 صح. لا لا خويا، لا لا ما نعرفكش انايا. تعرفيه؟ لا خويا عادل. صاير صاير صاير. لا لا عندك الحق مدام، انا ماشي هذا وين جيت شديني هذا وين جيت. ما مسكينه مريضه ولا غير دعاوي الشر تاع العباد تاع العواشر تاع شعبان. جبتوني للعرس ولا جبتوني، ما فهمتش شنو هذه. سمحي لي والله غير سمحي لي. نقول لك حاجة، هذا دار دراما يرضوا لا c'est pas fin. خويا انا جيت من العرس باش تعربني هذه العرس. هذا ما هذا كان تقعد هنا. هذا ما كان وليد خالتي. مسؤولة مدام. ما نعرفوش، الله اكبر على الحق خويا. صارت سالي معايا. bien sûr انا معاك. عيب عليك عيب عليك، لا لا عيب عليك خويا عيب عليك. انا دوك نعيط اللي تجي يرفدك منا. عيب عليك. انا لا تعطينا الشرطة ومعنا شرطه. عيب عليك عيب عليك. قاعدة معايا مصباح قاعدة معايا. ما كاش منها. عيطيني جمال تشوفي. ما كاش منها. non ما يعرفهاش يا خويا، يهضر معاك لوجه ربي راني شاهده، ما يعرفها ما تعرفو. جا قعد un cousin حضارة. شي مسكينه المراة تغاشات كاكش ما يصير هذوك مباصيو. صح علاش ترفد يا خويا؟ علاه قعدي علاه؟ معايا تيا. ما رانيش معاك انا، ما نعرفكش كاع. أنا ديت الحمدرة. والله واسمع هذه، واسمع تعرفها. واسمني انا، نعرفني واسمني انا. صابرينا واسمك. انا زقيت لها صابرين هذوك اخا كان قاعد معانا في الطبلة. ريحي مدام. اقسم بالله اسمها صابرينا. شوفي اختي جبتيني لهنا، هي نقول لك جبتيني باش تفهموا على عرس. bien sûr ايه علاش خلاص خاطينا حنايا، خلاص خاطينا بصح حنايا واش بيكي؟ جمعة المركز. ما نجوش معاكم حنا خاطينا. خويا انا نقول لك ما كاش منها. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اجي ليا بلا ولا نجي. نعيط له جمال يجي يقول لك انا جيت. اجي ليا بلا ولا نجي. حكي معايا اختي درتوا لي مشكل. اقسم بالله غير كانت قاعدة معايا. non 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 خويا يهضر معاك لو جا ربي سمعني. كانت قاعدة معايا باش قالت لي انا شاهده. حبيت تدي 7 ملايين ولا ديت 3 ملايين. كي بيعاتو والله ما كاين منها. خويا انا نخدم العراس معروفة. هاي ليك حل تليفون، حل تليفون انا نعطي لك صحيح انا خويا. علاش حبيتي تدي؟ ولا ما حبيتيش تدي 5 ولا ندي 5؟ علاش ديت تدي 7؟ ولا يخ عليا. علاش شكون هذايا؟ يخ عليا. تبيعيني. بهدلتني عيب عليك. دوك ما تخدمليش عرسي على هكا. تبيعيني. دوك ما تخدمليش عرسي. انا نهضر معاك، انا نهضر معاك. بهدلتني بهدلتني. انا نهضر معاك. قلت لها اختي درهم كيفاش؟ تبيعيني ايه. الاخت يا الاخت. جوزها لي جوزها لي. وش بيك؟ جوزها لي جوزها لي نهضر معاك جوزها لي. تبيعيني. caméra cachée. تكلمي تكلمي. عطوها الماء تكلمي. عطوها الماء عطوا لها الماء. كاس ماء عطوها كاس ماء. عطوا لها كاس. هاكي هاكي. عيب عليك جمال. خليه يخبط على بالك. خليها خليها تشغل الكاميرا على الكاميرا. هاتيها جيب على الكاميرا خليها. هاك الوثائق. يا نوض عليا نوض نوض. نحي ال sac من الكاميرا. نحي ال sac. مادام نحي ال sac تاعك باكي دراهم. وهذا قالوا رياح وعليا وعليا. استغفر الله يا ربي استغفر الله. المقاسيه. صح انت وحدك مالك دير 5 3. لا لا لا. نشوف الدراهم يحسب فيهم، ما اللي قالت له سرقت دراهم، نسمع المراة يا يما دراهمي تاع العملية يا يما واش تبليت انا. تما لها قلبها vraiment صارت. ما نحبش لي. حنا بينا الجانب الانساني تاع صابرينا هكذا وصافي un grand plaisir. شفنا حنانتك وشفنا الرجله تاعك وشفنا الرجله تاعك وشفنا الرجله تاعك هكذا. واش تقدري تقولي لقناه البلاد؟ واش رايك فيه وفي سامح وفي ال concept complet تاع قناة البلاد؟ واش رايي فيهم؟ نشكرهم ونقول له بالك زيد تعاود. ونستعرف حكمتوني ما حكمتونيش على الاول حكمتوني. تسمى la première fois اللي طحتي في caméra cachée. si شحال من كاميرا دارت وحبستهم كاع. هذه دارت لك. يعطيك الصحة. بقيت حيره c'est vrai. كما شفتوا معنا في حلقة اليوم.